السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الإعدادي، أهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات المراجعة النهائية على رياضيات أولى إعدادي الفصل الدراسي الأول. إن شاء الله النهاردة معنا مراجعة جبر من خلال حل امتحان محافظة القليوبية جبر أولى إعدادي ترم أول. السؤال الأول بيقول أكمل ما يأتي. رقم 1، 6 س أس 2 ص أس 3 هتساوي 24 س أس 3 ص أس 6 على. نقدر نجيبها حساب عقلي ونقدر نقسم ده على ده. 24 على 6 بتساوي 4، س أس 3 على س أس 2 تبقى بتساوي س أس 1، ص أس 6 على ص أس 3 تبقى بتساوي ص أس 3. النقطة رقم 2 بيقول لي درجة المقدار الجبري 3 أ أس 2 ب أس 3 زائد 5 ج أس 5 ناقص 5 ج أس 5 زائد 3 أ أس 2 ب أس 2 هي. طبعا لو أنا خدتها بمجرد النظر كده هقول 5 وهتبقى إجابة خاطئة. ليه يا مستر؟ لأن احنا المفروض نختصر، تبقى كده 3 أ أس 2 ب أس 3 زائد 5 ج أس 5، السالب هيتضرب في القوس، ناقص 5 ج أس 5 ناقص 3 أ أس 2 ب أس 2. هنبدأ نشيل الحد ده مع ده، يبقى بقى عندي حدين. الحد ده من الدرجة 2 و3 5 يبقى من الدرجة الخامسة، والحد ده من الدرجة 2 و2 4 من الدرجة الرابعة، واحنا بناخد اكبر درجة او اعلى درجة للحدود يبقى نقول هي الخامسة. طبعا هي هنا خلي بالكم هي ما اثرتش، بس كانت هتأثر لو الحدود دي ليها درجات مختلفة. رقم 3 بيقول لي اذا كان المنوال للقيم 7 و5 وس زائد 4 و5 و7 هو 7. المنوال 7 يبقى لازم السين زائد 4 دي لازم تكون 7. مين اللي هيخليها ب7؟ اما نحط السين ب3. ليه يا مستر؟ عشان عندي س زائد 4 يبقى لازم نحط السين تساوي 3. النقطة رقم 4 بيقول لي 5 س في نقط زائد نقط بتساوي 5 س أس 2، يبقى احنا هنا ضربنا في س، و5 س هنضربها في كام عشان تدينا 15 س ص؟ هنضربها يا مستر في 3 صاد. النقطة رقم 5، 18 من 100 ناقص 30%. طبعا هنا علشان نحل النقطة دي، لأن يا إما نحولهم علامة عشرية يبقى دي 18 من 100 ناقص 30% هعملها 30 من 100، دي بتساوي سالب 12 من 100. ممكن بعض الطلبة يقول لي يا مستر احنا نعملها كده 18 على 100 ناقص 30 على 100، يبقى هننزل 100 وهتبقى سالب 12 على 100. اللي يكتبها سالب 12 من 100 مظبوط، واللي يختصرها ويعملها سالب نقسم على 4 تبقى 3 على 25، برضو دي إجابة ايه صحيحة، يبقى سالب 12 من 100 صح، وسالب 3 على 25 برضو صح. السؤال الثاني، اختر الإجابة الصحيحة من بين الإجابات المعطاة. العدد الذي يقع في منتصف المسافة بين 1 على 3 و5 على 9. طبعا يا شباب احنا عارفين ان 1 على 3 ده عبارة عن 3 على 9، وال5 على 9 زي ما هي. مين اللي في النص؟ 4 على 9 يا مستر. تمام، إجابة رقم ايه؟ ج، بدل ما نستخدم القانون ونضيع وقتنا. الوسيط للقيم أ زائد 4 وأ زائد 1 وأ زائد 5، أما نرتبهم الترتيب بتاعهم هيبقى كده: أ زائد 1 بعديها أ زائد 4 بعديها أ زائد 5. مين اللي في النص يا شباب؟ اللي في النص يا أستاذ أ زائد 4، يبقى الإجابة رقم إيه؟ رقم ج. النقطة رقم 3 بيقول لي 1 على س زائد 1 على 2 س بتساوي 3 على 8، فإن س تساوي دي حساب عقلي.
أنا عندي 3 تتمان، يعني ممكن نجرب أفضل. هل لو حطيت السين ب2 يبقى نص وربع؟ لا يا مستر، دي هتديني 3/4. لو حطيت السين ب3 يبقى ربع، تلت وسدس. لا، لو حطيت السين ب4 هتديني فعلا هنا ربع زائد 1/2 في 4 ب8، ربع وتمن، اللي هي هتديني الربع ده عبارة عن تمنين وتمن، يبقى 3/8. هي دي الإجابة الصحيحة، يبقى نختار الاختيار رقم ايه؟ رقم ج. النقطة رقم 4 بيقول لي المعكوس الجمعي للعدد القيمة المطلقة -3/5. ما نستعجلش في الاختيارات، القيمة المطلقة نفسها تديني 3/5. طيب 3/5 المعكوس بتاعها يبقى كام؟ -3/5. يبقى الإجابة بتاعتنا هي الإجابة رقم أ. العدد النسبي 3 ناقص س على س زائد 5 بيساوي 0. أول ما يقول لي يساوي 0 أبص أنا على البسط على طول، يبقى هنا السين يا مستر هتبقى بتساوي 3. الإجابة رقم ج. الحد الجبري الناتج من الاختصار ده من الدرجة. طبعا 2/2 فيها الواحد، س أس 2 على س تبقى س، صاد على صاد هيروحوا مع بعض، يبقى الناتج بتاعي 1 س، يعني من الدرجة ايه؟ من الدرجة الأولى أو 1. يبقى الاختيار بتاعي هو الاختيار رقم ب. السؤال الثالث رقم أ، بيقول لي استخدم خاصية التوزيع واوجد قيمة 2 في 27 على 16 في 11 على 7 ناقص 27 على 16 في 6 على 7. طيب احنا ما نبص كده هنلاحظ مين اللي متكرر يا شباب؟ 27 على 16 يا مستر. تمام، يبقى تساوي 27 على 16 ونفتح قوس. 2 في 11 على 7 يعني 22 على 7 ناقص هنا 6 على 7. تمام كده؟ تمام. يبقى بتساوي 27 على 16 في هنا 22 ناقص 6 هتبقى 16 على 7. هنبدأ نختصر يا ولاد، ال16 دي مع ال16 دي يبقى الناتج النهائي بتاعي 27 على 7، وبكده يبقى انتهت المسألة. بس طبعا دي مسألة عالية شوية على طلاب أولى إعدادي. المسألة رقم ب بيقول لي اطرح 5 س أس 2 زائد ص أس 2 ناقص 3 س ص من 3 س ص زائد 5 س أس 2 زائد ص أس 2. احنا يا شباب هنرتب كده. انا هكتب الاولاني ده مثلا 3، هكتب السين الاول يبقى 5 س أس 2 زائد ص أس 2 زائد 3 س ص، واكتب ده تحتيه بنفس الترتيب 5 س أس 2 زائد ص أس 2 ناقص 3 س ص. هنغير الإشارات، سالب سالب موجب. 5 س أس 2 ناقص 5 س أس 2 هيروحوا مع بعض، ص أس 2 ناقص ص أس 2 هيروحوا مع بعض. هنا موجب وموجب يبقى الموجب هينزل، يبقى هنا 0 0، وهنا 3 و3 يبقى 6 س ص. يبقى الناتج يساوي 6 س ص، لأن انتوا عارفين ان الصفر ولا بيزود ولا بينقص، ده محايد ايه؟ جمعي. السؤال الرابع رقم أ بيقول لي اختصر لأبسط صورة 2 س ناقص 3 في 2 س زائد 3 كله ده زائد 7، وبعد كده هنجيب القيمة. 2 س في 2 س يبقى 4 س تربيع ناقص 9 زائد 7. ما ننساش ال7 دي. ال4 س تربيع هننزلها زي ما هي. خلي بالكم ان احنا ما بنجمعش ولا بنطرح الا المتشابه بس.
هنا سالب 9 وموجب 7 يبقى سالب 2. عندما س تساوي سالب 1 يبقى الناتج يساوي 4 في سالب 1 ده أس 2 ناقص 2. السالب 1 أس 2 هينزل بواحد لأن الأس الزوجي بيشيل السالب، ناقص 2. 4 في 1 ب4 ناقص 2. 4 ناقص 2 تبقى بتساوي 2، وبكده يبقى انتهت المسألة. المسألة رقم ب بيقول لي اوجد عددا نسبيا بين النص والتلت. هنبدأ نقول له كده النص والتلت. النص ده والتلت علشان اجيب عدد بيناتهم لازم نوحد المقامات. 2 في 3 ب6 و2 في 3 ب6 يبقى نحط 6 هنا و6 هنا. 1 في 3 ب3 و2 في 1 ب2. يبقى النص عبارة عن 3 على 6 والتلت عبارة عن 2 على 6. مفيش حاجة في النص يا أستاذ. يبقى علشان أجيب عدد في النص هنقول له كده بالضرب في 10 بسطا ومقاما كل عدد. يبقى 30 على 60، العدد ده يبقى 30 على 60، والعدد ده هيبقى 20 على 60. واجي من أول السطر وأقول له العدد هو، احنا عايزين عدد واحد بس. مين اللي بين ال30 وال20؟ في ناس هتقول 25 على 60، في ناس هتقول 21 على 60، في ناس هتقول 22 على 60. طبعا في أعداد كتيرة بس احنا هناخد عدد واحد فقط زي ما هو قال في السؤال. السؤال الخامس رقم أ بيقول لي اوجد خارج قسمة. دي اسم عادية. بنعرفها ازاي يا أستاذ اسم عادية ولا اسم مطولة؟ هقول لكم دلوقتي. لو اللي انا بقسم عليه مقدار يبقى اسم عادية مطولة. لو اللي انا بقسم عليه حد يبقى اسم عادية. يبقى هنا بقسم على 7 س ص، دي اسم ايه؟ عادية. 14 س أس 2 ص ناقص 35 س ص أس 2 زائد 7 س ص يساوي. نبدأ نقسم واحدة واحدة. 14 على 7 فيها الاتنين، س أس 2 على س هتبقى س، والصاد هتروح مع الصاد. سالب على موجب بسالب. 35 على 7 هتبقى 5، س على س هيروحوا مع بعض. صاد أس 2 على صاد هتبقى صاد، موجب على موجب بموجب. 7 على 7 بواحد، والسين والصاد هتروح مع السين والصاد، ويبقى كده انتهت الايه؟ المسألة. النقطة رقم ب والأخيرة معانا في الامتحان بيقول إذا كان الوسط الحسابي للقيم دي هو 6، اوجد قيمة ك. عندنا احنا قانون حافظينه يا شباب، مجموع القيم بيساوي الوسط الحسابي في عدد القيم. مجموع القيم اللي هو مين يا شباب؟ 8 زائد 7 زائد 5 زائد 9 زائد 4 زائد 3 زائد ك زائد 4 بتساوي الوسط الحسابي 6. عدد القيم نخلي بالنا بقى في عدد القيم 1 2 3 4 5 6، ده كده عدد واحد يبقى 7. نبدأ نجمع الأعداد دي. 8 و7 15 و5 يبقى 20، 29 33 36 40، يبقى ك زائد 40 تساوي 6 في 7 ب42، يبقى الكاف يا ولاد هتساوي 42. هننقص منها 40، يبقى إذن الكاف بتساوي 2. وبكده يبقى انتهت المسألة وانتهى معاها الامتحان بتاعنا. أتمنى أن الشرح ينال إعجابكم، وما تنسوش في نهاية الفيديو تضغطوا لايك وتعملوا شير علشان الفيديو يوصل لأصدقائكم والكل يستفيد. وانتظرونا في فيديوهات جديدة ومفيدة على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.